حبايبي واخواتي عاملين ايه الاخبار؟ وحشتوني جدا. آه الواحد مش عارف يقول ايه بجد على اللي حصل في ماتش الزمالك وشباب بلوزداد. كنت المفروض ان انا اطلع اتكلم امبارح في فيديو عن الماتش اللي حصل، بس كان الواحد يعني نفسيته يعني في الارض خالص بسبب اللي حصل. آه ماتش امبارح بيدل على الفشل في كل حاجة. فشل في الإدارة، فشل في جهاز فني، فشل في اللعيبة. المنظومة كلها فاشلة، وبالأخص الإدارة. الإدارة هي السبب في الكوارث اللي فيها النادي دلوقتي. الإدارة بتجني ثمار الفشل اللي من بداية الموسم اللي هي عمالة تتبع في نظام الإدارة فيها. فشل في إن أنت مشيت مدير فني، مدير فني محترم، مدير فني كويس، جاب للنادي بطولات. ما عندناش أي مشكلة إن هو جاب بطولات للنادي، بس شايف في تخبط من أول الموسم. خلاص الدنيا مش ماشية، عايزين فكر جديد، عايزين إدارة جديدة. لا، أنت مشيت المدير الفني وجبت أسامة نبيه، وأسامة نبيه عمل مبادرة ورجعت المدير ده في أي نادي بيحصل في الدنيا الكلام ده. أي نادي بيحصل فيه الكلام ده. طيب نيجي بقى للعيبة اللي احنا شفناهم في الماتش ده. ولا خطة ولا أداء ولا نص ملعب ولا دفاع ولا هجوم. الفرقة امبارح نص الملعب بتاعها مفيش ولا واحد في نص الملعب. دفاع شوربة، مفيش دفاع. مفيش دفاع. لعيبه شباب بلوزداد اللي الواحد بيحييها من هنا في الفيديو ده. انا بحيي فرقه شباب بلوزداد، وبحيي الجزائر على الفوز ده امبارح، ومبارك لهم، لهم الف مبروك. عملوا ماتش امبارح فعلا. لو بيلعبوا في ارضهم مش هيلعبوا اللعب ده. مش هيلعبوا اللعب ده لو هم على ارضهم. فقبل ما نكمل نخش في الفيديو ونكمل في الفيديو، يا ريت اللي مش مشترك في القناه يشترك في القناه، ويتابعني ويفعل زر الجرس ويعمل سبسكرايب للقناه ويدوس لايك لو عجبه الفيديو ده وعجبه كلامي. يدوس لايك على الفيديو دوت ويشيره في كل حته، عشان خلاص الواحد يعني قرف من دي اداره، وقرف من دي لعيبه، وقرف من دي جهاز فني. منظومه كلها فاشله، فشل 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 ذريع من بدايه الموسم. ولعيبه بتيجي على اساس ايه؟ انا مش فاهم. يعني صفقات، وقلنا صفقات، ده الزمالك عمل صفقات. صفقات ايه؟ صفقات كلها فاشله. صفقات كلها فاشله. ان امبارح الزمالك في نص الملعب، مفيش نص ملعب في الزمالك، مفيش دفاع، في عقم هجومي بطريقه غريبه غريبه. امبارح الزمالك طول الماتش مفيش هجمه، مفيش هجمه، مفيش انتشار في الملعب، مفيش خطه في الملعب. ويطلع الكارثه بقى. جوزوالتو فوريرا المدير الفني للزمالك يقول لك انا راجع عشان خاطر اكمل عقدي، مش راجع عشان خاطر ان انا افوز بالبطولات. شفتوا الكوارث؟ شفتوا قد ايه ده مجلس اداره فاشل؟ شفت ده قد ايه مجلس اداره واخد النادي ان هو كعزبه؟ شفتوا قد ايه يا جماهير نادي الزمالك ان مجلس الاداره ومرتضى منصور واخد النادي ان هو كعزبه؟ شفتوا العزبه عملت ايه في النادي؟ شفتوا اخرة قرارات مجلس الاداره عملت ايه في النادي؟ انا اول مره اشوف في التاريخ اجتماع مجلس اداره النادي يتم في بيت رئيس النادي. دي اول مره اشوفها في حياتي، اول مره اشوفها في حياتي. ويقول لك اصل هو عشان تعبان. الف سلامه. تعبان؟ المفروض في نائب رئيس نادي بيعقد الاجتماع، بيعقد الاجتماع. شفتوا قد ايه هو اعتبر نادي الزمالك عزبه؟ وكان يطلع كلام يقول لك سمسره وعمولات ان بعض الظن اسم. بس ده واضح، ده واضح. ده واضح من اللي احنا شفناه في الملعب. ده واضح من اللي احنا شفناه في النتائج. ان الزمالك مش قادر من المباراه دي اللي فاتت دي كلها ما فازش غير مباراه فيوتشر. بصوا على جدول الترتيب كده.
لما تلاقي انت المركز السادس بعد الاتحاد والمقاولين العرب، يبقى ده اسمه ايه؟ ده اسمه ايه؟ ما تنتظروش من نادي الزمالك ولا احنا قلنا فقدنا الدوري، ما تنتظروش من نادي الزمالك افريقيا، ولا حتى ان هو يصعد دور تاني. بالمنظر اللي فيه النادي ده، النادي ما يصعدش دور تاني ابطال افريقيا. يصعد بأمارة ايه؟ ده انت شباب بلوزات في ارضك وخسرت منها 1-0. هتعمل ايه في ماتش الترجي هناك؟ هتعمل ايه مع المريخ في ليبيا؟ هتعمل ايه مع الترجي هنا؟ ده احنا خايفين من ماتش الترجي هنا اكتر من خايفين من ماتش الترجي هناك. تبقى وسط جماهيرك وتتغلب 1-0، بدل ما انت تنزل تكسب 1 و2 و3. وتطلع الصفحات وتقول لك ده اللي مش مع مرتضى منصور مش عارفه ايه، وهاتوا لنا شخصيه. 1000 شخصيه غير مرتضى منصور هتنجح نادي الزمالك. في مئات الشخصيات المحترمه اللي تنجح نادي الزمالك. مرتضى منصور لو فضل مكمل في النادي هيقفل النادي خلاص. كده كفايه يعني، كده كفايه خلاص يعني، كفايه عليك كده. لكن احنا نبص نلاقي الفرقه بالمنظر ده امبارح. مدير فني يطلع يقول انا راجع عشان اكمل عادي، مش عشان خاطر افوز بالبطولات. لا، انتوا الفرقه دي كلها تتسرح وتطلعوا الناشئين. مش عايزين منهم نتائج، يطلعوا الناشئين اللي خايفين على التيشيرت وخايفين على الفانيلا. سيد نيمار نزل لي بكوبايه شاي ولا ايا كان دواء او علاج في الملعب. اي مهزله احنا فيها كده يعني. ايه المهازل اللي فيها نادي الزمالك دي؟ فالله يكون في عون جماهير نادي الزمالك، والله يكون في عون الناس اللي بتحرق دمها، والناس اللي تعبت بسبب النتائج اللي حصلت دي. حسبي الله ونعم الوكيل في مجلس الاداره، وحسبي الله ونعم الوكيل في كل اللي مش بيتقي ربنا في شغله في النادي وفي الجماهير. دي حاجه. الموضوع التاني بقى هو موضوع ماتش الاهلي وفلامينجو، وخساره الاهلي من فلامينجو بنتيجه 4-2، اللي انا شايف ان فيها اخطاء فنيه، كوارث في الملعب حصلت من المدير الفني، وطرد لعيب خالد عبد الفتاح، وطريقه اللعب اللي انت ما قريتش فلامينجو كويس، ما قريتوش كويس، ما عرفتش تجاريه في الملعب، وان انت تبقى تضيع ضربه جزاء تخليك ان انت راكب الماتش. فلا، ده كان ماتش اوت للنادي الاهلي، كان ماتش الاهلي ما كانش في حالته. كان ممكن يحقق انه هو المركز الثالث للمره الرابعه في تاريخه. بس هنقول هارد لك للنادي الاهلي، وان شاء الله هو شرفنا وشرف مصر وشرف الكره المصريه في كاس العالم للانديه. حتى اللعيبه وهي خسرانه في الملعب بتقاتل لغايه اخر لحظه. لعيبه الاهلي وحتى وهي خسرانه في الملعب بتقاتل في الملعب. دي الفرقه اللي انت تسقف لها لما خسرت، تسقف لها حتى لما خسرت، عشان دي فرقه تستحق ان انت الواحد يسقف لها. فهارد لك لجماهير النادي الاهلي، وهارد لك لمجلس ادارته، وان شاء الله خير في المباريات الجايه. يا ريت في نهايه الفيديو اللي عجبه الفيديو يدعمني بلايك ويشترك في القناه ويعمل سبسكرايب ويفعل زر الجرس ويشير الفيديو ده في كل حته، عشان يوصل للاداره الفاشله، يوصل للاداره الفاشله في نادي الزمالك، ان هم يتقوا ربنا، يتقوا ربنا. يلا، سلام عليكم.